Hi. Hi. Ça va? كيفك؟ ماشي الحال؟ Good. تفضل معي. Yeah. بس ترتاح شوي لكن خلص الوزير. على قد العجقة ايه؟ كثير. عرفت عجقة. شو بتشرب؟ قهوة. قهوة؟ ايه. سادة؟ سادة. الو. Okay يلا bye. ناخذ القهوة جوا. يلا. الاستاذ فريد. يا اهلا استاذ كيفك فريد. معاليك؟ تفضل ارتاح. معاليك، استاذ فريد اجى من دبي كرمال مشروع كرم الليمون. هلا بالمبدا هو حيكون representative الشركة، وادهم فوزي بس وكيلة. وهيدا المشروع الجديد. تشرب فنجان قهوة تاني؟ يا ريت، بس عندي موعد مهم. نتغدى سوا؟ Okay. انت حدا كتير ذكي بما انه فكرت بهيدا الحل. انا حدا كتير محظوظ بما انه وقع الاختيار علي، شكله وقع موفقة. ما فهمت. بتعرفي دبي ما هيك؟ انه ايه اكيد. دبي فيها كتير نسوان حلوة، نكون أرقى شوي، فيها كتير بنات حلوين، بس بضل ناقصهم شي، يعني بس حلوين. طبيعي، ما في حدا كامل. إلا أنت. لا لا، أنت هيك عم بتجاملني. إذا أنت هيك حسبتيها مش يعني صح. ما قلت لي أي متى رح تشوف أدهم فوزي؟ عم تغيري الموضوع؟ ماشي. لا عن جد، بس إنه إنه شو؟ إنه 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 okay، أنا قريبا رح أتلاقى بأدهم فوزي، وبما إنه الموضوع رح ينحل مع الوزير، هيدا الشيء ريحني ورح يخفف التشويش من راسك. عماد، عماد، عماد. يا نبيل، يا نبيل، يا نبيل، نبيل. سامع الصوت هذا؟ هذا شو، رصاص؟ فرح يا نبيل، فرح يا نبيل. وبعدين في حد صح حد كده يا نبيل؟ سيبني نام الله يخليك شوية كمان. بص ايدي. مش نايم اصلا انت؟ مش سامع صوت المي فوق راسك طق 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 كل الليل؟ مية ايه يا عم، هي بتيجي اصلا يا عم، هي بتيجي اصلا. الله يسامحك يا عم، عايز تعمل ايه طب دلوقتي يا نبيل؟ طيرت النوم من عينينا. ليك ما بعرف ليه انا خايف يكونوا ادهم فوزي ورجاله رجعوا. طب نقوم نشوفهم يعني ولا نعمل ايه طيب؟ ايه ماشي نقوم احسن. طب ايدك معايا يا نبيل. ما تدق لحدا، ماني مطمن. قلنا نكلم ريكو نشوف ايه الدنيا. ايه اكيد في شيء بالحي مش مزبوط الاصوات يعني. الو، ايوه ريكو، ازيك يا ريكو؟ بقول لك ايه يا ريكو، هو في ايه في المنطقة يا عم؟ في ايه في المنطقة؟ يا عم انا عارف يا عم، انا عارف، بس في ايه في المنطقة؟ الله يرحمه ودونيس وكل حاجة، بس في ايه في المنطقة يا عم؟ صحصح معايا يا ريكو الله يخليك، انا عمال تصحصح معايا. في ايه في المنطقة؟ انا سامع صوت فرح ورصاص. واخيرا تشكر يا عم على الخبر الحلو ده، الله يرحمك يا اودونيس، اقسم بالله كان راجل بركة. شو صار؟ ماشي. شو في؟ مع السلامة، مع السلامة. لك شو في؟ عم بسألك شو في؟ يا عم خلاص زقطت من النهارده، مفيش مشروع ولا في ادهم فوزي ولا في حاجة. وطي صوتك، okay؟ ما في ادهم فوزي، في ضرغام هلا. الدنيا ربيع والجو بديع، قفل على كل المواضيع، قفل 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 قفل. بتريد مني شي sir؟ شو جاي ايديك فاضيين مبين؟ sir هن حافظين منطقتهم اكثر منا وقدروا يهربوا. بفهم منك انه شفتوهم وما لقطتوهم؟ وليه عم غرقكم بالمصاري انتو وعيالكم وقرفكم، وجاي هلا تقلي انه اثنين صعاليك ما قادرين تلقطوهم؟ ليك انا هون ماني حاسس حالي بامان، خلي معي حدا وجمع رجال وخليهم يجيبوهم، حتى لو رجعوا عبطون امهم بدكم تصيروا نسوان وتخلفون وتجيبوا لي اياهم لهون بشحمهم ولحمهم وقرفهم. ما معكم وقت كتير، يلا. Yes sir. خلي حدا هون. Yes sir. الجو بديع والدنيا ربيع، قفل على كل المواضيع، قفل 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 قفل.